السلام عليكم البنات، الميمات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانين؟ تنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم البنات غنشارك معكم واحد الروتين vlog. فقت في الصباح البنات وانا نقول اليوم الحد، انا دابا تنمونطي لكم هذا الفيديو غنلوح اليوم الاثنين. البارح البنات الحد قلت غنمشي للعروبيه ندوز النهار، منها الوليدات يخرجوا تما يلعبوا شوية، ايوا ندوز معكم هذا النهار، نخرجكم شوية من الكوزينة ونخرجكم للطبيعة. راكم عارفين كاين اللي عزيز عليا البنات يشوف الطبيعة ويشوف هاد الاجواء ديال العروبية، الصراحة تيكونوا زوينين بزاف. هنايا البنات راني وصلت للدار كما شفتوا، قلت اول حاجة غنخرج نضرب واحد الدويره وغنجيب واحد شوية ديال النعناع ندخلو معايا للدار باش ان شاء الله ندير بيئاتي للفطور. نوريكم كدير تبارك الله راه زوين وريحته على مزيناته. ها نتوما شوفوا كدير البنات، والله الا غزال، والله الا هنايا في المدينة البنات راه تيبيعوا القبطه شوية ب 30 ريال، والله ما فات حتى حاجة زعما بهاد الغلا اللي ولاو دايرين راه بزاف. هنايا بغا نوريكم هاد الخوخ، على الخوخ البلدي حيت تينوض غير صغيور ما تينوضش كبير بزاف. صافي غنخرجكم تشوفوا الاجواء كي دايرة. هنايا راه كاين شوية ديال البرد. نوريكم البنات هاد مريو توصاتني عليها واحد السيدة راه عارفه راسها، هادي راه قطعتها كاملة جبتها ليها، الجو زوين البنات. عرفتوا الجو ديال العروبية راه ما كاينش بحالو. صافي هنايا نخرجكم برا كاع باش نوريكم الدنيا كي دايرة. الربيع ما بقاش البنات مع صافي الشمس وداكشي كلشي كرم. هنايا البنات انا غنخرجكم برا كاع برا الدار، نوريكم غير هادشي ديال القمح ولا ما عاد زرع، والله ما عرفت البنات ما قربتش ليه مزيان. بعدا راه تبارك الله شوية نايض، وهنايا الربيع راه كله كرم مع الشمس. هذاك الكلب مسكين غير خرج هو يهرب، تخلع ما خرجش على غفلة، كان جالس حدا الباب وهو يهرب. ايوا البنات تبارك الله هادشي زوين، العروبية غزاله البنات، خاصة هاد الاجواء ديال رمضان والله تتحس بواحد الراحة. صافي هنايا ندخل، هنايا تيبان لكم البنات هادشي خضر غير بالسقه، راه عارفين ما كاين لا شتا لا والو. هاد الشجرة البنات اللي هنايا اللي قدامي راه تينوض تبارك الله المشماش، هذاك المشماش البلدي تينوض زوين، كنت نصايب به ال confiture، كنت نصايب به العصير. اخص هاد الشجرة اللي قدامي الكبيرة تجيب تبارك الله. دابا غنمشي نحيد شوية ديال النعناع باش ندخل للدار. يلا نبدا البنات غنوريكم الروتين اللي غندير في الدار. غنجمع الدار ونحيد شوية ديال الغبرة وداك الشيء باش نبدا نصايب في الفطور. شوفوا تبارك الله النعناع كيدير، النعناع والربيع البنات ولاو تما غاليين، وفيهم غير شوية قبيطه فيها شوية يبيعوها لك ب2 دراهم 30 ريال. في السلامة يا ربي كلشي غلا. غنوريكم البنات راه غارسين حتى شوية المعدنوس والقزبر تما يلا بداو تينوضوا. ها هو البنات هذا الربيع تبارك الله راه يلا نايض صغيور، ولكن ريحته راه مجهده حيت بلا دواء بلا حتى حاجة. هذاك اللي لهي راه تا هو نعناع وسالميه والشيبه، دايرين كل شوية من شوية. هنايا البنات راني حليت الماء، غنعمر الماء باش نخلي هاد البيضة عامرين باش نديهم معايا مع ديال الماء ديال البيره. البنات راه زوين بزاف ماشي بحال ديال الروبيني. هنايا راه بدينا تنسيقو، بدات بنتي تتعاون فيا، اصلا هما كلهم بداو يعاونوا، عزيز عليهم الماء عجبهم الحال كلشي بدا تيلعب في الماء ويعاونوا. صافي غنجمعوا الدار وداك الشيء وغنبدا معكم في واحد الفطور اللي بسيط، غير زربت عليه الصراحة. كعرفتوا تكونوا خارجين وهادي تديبانيو باش ما كان. هنايا نقينا الدنيا. بنتي هنايا راه تتعاون فيا، راه تتكرط، قلت لها اجي نتعاونوا باش دغيا نساليو. هانتوما غير دوزت غير الشطابه ومسحت شوية الغبرة صافي، وسيقنا حدا الباب على حساب الغبرة. هنايا البنات راني دخلت الكوزينة، شد المسمن غير شريته الصراحة قلت لكم راه جيت وبديت تنخبز مسمان وداك الشيار وهادو، غير ملي كنا جايين في الطريق خديناه. هنايا سلقت شوية ديال الخضرة، جلبانه واللوبيا وخيزو و courgette شديتها سلقتها وغنشحرها بشوية ديال الزيت. هنايا طماطيشه حتى هي سلقتها نديرها la sauce مع تتجي مع ديك الكفتة وصوصيط وداك الشيء. غنشويه البنات مع التيساع وداك الشيء، قلت اللهم ندير شوية ديال الفاخر ونشويو. هنايا راه شرملت هذاك الصدر ديال الدجاج وشرملت هذيك الكفتة حتى هي صافي، وغنقادم هذاك الشيء البنات، ان شاء الله غنشعل الفاخر ونبدا نشوي، والوقت تيدوز بالزربه. هنايا عرفتي راه بديت تنزرب، ما بقاش ليا الوقت، نسيت راسي بقيت خارجه تندور ملي جيت بقيت تنجمع وداك الشيء صافي دغيا داز الوقت. هنايا انا غندخل الفاخر نشعلو. عرفتوا مع البرد البنات دغيا تيشعل الفاخر بالزربه. ها نتوما شوفوا، غنخوي في هذا المجمر وعاد باش غنزيد عليه، حيت هو قليل غنزيد عليه شوية الفاخر باش يطيب ليا مزيان. والله البنات ما كرهتكم تكونوا كاملين معايا في هذه الاجواء، تبارك الله زوينة. هنا راه حطيت هذاك الصوصيط تشوى، ولا كانت شي بنت تتوحم تسمح ليا، والله راه هذا هو اليوتيوب، راه خاصك تصوري ضروري وتلوحي فيديوهات. كاين اللي تتشوف هادشي مسكينه تتكون توحم وهادي تسمح ليا. صافي غندخل هنايا البنات غنبدا نوجد في الطبيله ديالي. كما قلت لكم هذيك courgette راه شديتها شحرتها في شوية ديال الزيت بلديه وشوية ديال الخل وشوية ديال البزار والملح. وجدت هنايا الطبيله وغنخرج نكمل. هذه هي المشيشه ديالنا البنات، خلينا صغيرة تبارك الله كبرات. عطيت البنات هذاك الصوصيط جا سخون ولكن راه ما تزاقلتش معاه، بقات تتجر فيه تداجو. ايوا البنات هذا هو الفيديو ديالي، الروتين ديال العروبية، الدار ديال العروبية. مشيت قلت غنبدل الجو شوية. تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نخرج لكم شوية من هذاك الروتين ديال الكوزينة. بنادم تيبغي يغير شوية البنات. ايوا كما قلت لكم نتمنى يعجبكم الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله يا ربي.